السلام عليكم، مرحبا بكم اليوم في فيديو جديد. هذا الفيديو هذا هو وصفه ديال الكحه والاسعال اللي كيجي الوليدات الصغار وحتى الكبار في هذا الجو هذا. وصوبتها لولادي وقلت علاش اللي ما نشاركهاش معاكم. هذه هي اللي كتهنيني من الكحه، صراحه كنديرها في عوض الزيرو. هاد الوصفه هذه عطاوها لنا الناس الصحراويين الله يجازيهم بالخير، وقلت علاش اللي ما نتقاسمهاش معاكم. المهم كنحتاجوا المدافي. انا درت القياس اللي غادي نعطيه في ديك الساعه، تقريبا 2 معالق ديال المدافي. وعندي غناخد معلقه صغيره ديال الزيت العاديه، زيت المائده اللي كنطيبوا به. غادي نخلطهم مزيان مزيان، غادي نمزج الخليط بين الماء والزيت، غادي نبقى نحرك مزيان حتى يولي ليا اللون ديالو ابيض. غادي تشوفوا معايا في لا فيديو كيفاش غادي يولي. غادي يتغير الشكل ديالو، غادي يولي بيض بزاف. غنستمر هكا حتى تشوفوا كيفاش قلت لكم. تبعوا معايا غير الطريقه راها زوينه بزاف بزاف، انا كتنفعني عوض الزيرو. صراحه ما تيبغي مده طويله هكا غير الا قضى فيهم. بحق هاد الوصفه كتهنيني. المهم كنتمنى تجربوها، وما تنساوش تقولوا لي الراي ديالكم كيفاش جاتكم في لي كومونتير، وغتحتاجوها بزاف مع الوليدات الصغار. المهم انا دابا كنستمر في المزج بين الخليط ديال الماء والزيت. كتشوفوا معايا التغيير اللي ولا، ها هو ولا اللون ديالو بيض بحال كريمي. وغادي نضيف ليه معلقه اولا نصف معلقه ديال العسل. انا هنايا درت العسل الحر، ممكن ديروا غير العسل العادي، ولكن كتعرفوا العسل الحر تيكون عنده دور كبير. وكاين كاين اللي ما عندوش العسل الحر ممكن يكتفي بالعسل العادي. غادي نمزج الخليط مزيان حتى حتى يتخلط لي كل شيء. صافي غنستمر بحال هكا حتى يولي الخليط كله ما يبقاش ليا العسل مكمد. وغادي نعطيه للولاد قبل ما ينعسوا، بالحق ما يشربوش من موراه الماء نهائيا. يعني كيشربوا الماء عادي حتى يبغيو ينعسوا، عاد كنعطيهم معلقه لواحد وكينعسوا. والصباح ملي كيبغيو يمشيو للمدرسه كنعطيهم معلقه، وكنوصيهم ما يشربوش الماء في ديك الساعه. وصفه زوينه، كنتمنى انكم تجربوها. وكيف ما قلت لكم اللي جرباتها واكيد غتعطيها نتيجه ان شاء الله، تقولها لي في لي كومونتير. تبعوها لوليداتكم حتى تحسوا انهم مشات ليهم ديك الكحه والبرد، ما يبقاش ضاربهم البرد. زوينه بزاف للصدر. كيف ما قلت لكم كنتمنى انكم ما تعجزيش وتنوضي تجربي هذه الوصفه للوليدات وحتى للكبار. واللي اول مره غادي يشوف القناه صدفه كنتمنى تشتركوا في القناه وتخليوا لي لايك للفيديو بالنسبه اللي عجبكم اكيد. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. دمتم في رعايه الله.